شكون يلزموا يتحال الحقيقه؟ شكون يتحال؟ اما ما يتحالش على النيابة العموميه، يتحال على الفحص الطبي. الناس اللي خذت التعليمات بايقاف الشباب هذوما، برشا شباب الحقيقة راهو هم يمشوا يعرضوهم على الطب النفسي، لانه الحقيقة اللي ياخذ قرار بالاحتفاظ بشبيبه تعمل كيف كيما هكا، هذوما اللي هزوا سلاح راهم يا مريم، لا مشوا لسوريا، لا غادروا التراب التونسي، لهم مروجين نتاع مخدرات، هذوما مروجين سعاده، مروجين ضحكه. بربي بربي سيبوا الشباب يعيش غرامه. فما ناس شكون قال اكثر من هكا بعشرات. يمشي للمسرح يتضرب، يمشي يسهر يموت، يمشي لبلاصه. سيبوا الشباب، سيبوا. حتى حد ما هو فوق النقد، وحتى حد انسان ما هو مقدس، وما حتى حد كما كنا كان يقول، كما كان يقول سي عزيز، الوطن، العلم، وربي سبحانه. ما عدا هذا. المهم عدم المساس بالاعراض والبقية الكل. voilà، فما تنجم، راهو فما اخطاء، راهو مش ما بالاعراض وباقي. معناتها voilà، كل واحد والاحترام زاد هو لازم. شخصية عامة عوض مش تصادق على قانون زرجع اعتداء قوة حمل السلاح، ما تحبش الناس تنقدك وما تحبش الناس تنبر عليك.